ماذا لو لم يكن علينا القلق بشأن استهلاك المياه؟ ماذا لو استطعت أن تشرب وتستحم بقدر ما تريد؟ وماذا لو كانت رحلة إلى البئر ورحلة إلى الشاطئ متشابهة؟ قد تعطي الكثير لهذه الامتيازات، ولكن كم سيكلف هذا حقا؟ هذه ماذا لو، وهذا ما سيحدث لو استبدلنا مياه المحيطات المالحة بالمياه العذبة. أول سؤال كبير يجب أن نطرحه هو: لماذا يكون المحيط مالحا جدا؟ حسنا، لم يكن الأمر كذلك دائما. منذ حوالي 3.8 مليار سنة برد سطح الأرض أخيرا لدرجة تحول بخار الماء إلى سائل وبدون ملح مضاف. هذا صحيح، منذ زمن بعيد حقا كانت المحيطات مياه عذبة، لكن هذا لن يدوم. عندما تمطر يذوب ثاني أكسيد الكربون من الهواء في الماء المتساقط، هذا يجعل المطر حمضيا قليلا، وعندما يسقط يتسبب في تآكل الصخور. من هناك تنزلق مياه الأمطار نحو الأنهار والجداول القريبة وتأخذ معها الأملاح والمعادن السائبة. من هناك يتدفق هذا الجريان السطحي من الأنهار إلى المحيط. أضف إلى ذلك أي ملح ومعادن إضافية يتم طردها من الفتحات الحرارية المائية أو البراكين المغمورة. ثم ضع في اعتبارك أن هذه العملية برمتها كانت تتكرر بشكل أو بآخر باستمرار لمدة 3.8 مليار سنة. هذا كثير من الملح. في الواقع هناك الكثير من الملح في المحيط، بحيث إذا قمت بنشره بالتساوي في جميع أنحاء الأرض على الأرض فسيكون ذلك بمثابة طبقة شاهقة من الملح يبلغ ارتفاعها 40 طابقا. إن 97% من المياه الموجودة على الأرض مالحة، وعلينا أن نفترض أن هذا لسبب ما. إذن كيف سيبدو عالمنا إذا أخذنا الملح من البحر؟ من المؤكد أن محيطات المياه العذبة تبدو وكأنها هبة من السماء. في الوقت الحالي من المتوقع أن يواجه ثلث العالم نقصا مزمنا في المياه بحلول عام 2025، ولكن وفقا لمعدل استهلاكنا الحالي يتضاعف الطلب العالمي على المياه العذبة كل 20 عاما. إذن ربما تسفر محيطات المياه العذبة عن نتيجة جيدة هذه المرة. لا، من شأن البحر الخالي من الملح أن يقضي على الحياة البحرية ويؤثر بشكل كبير على الطقس ودرجات الحرارة، مما يجعل حياة الإنسان على الأرض صعبة للغاية إن لم تكن مستحيلة. هنالك ما يقارب 228 ألف نوع من الأسماك في المحيط، وما يصل إلى 2 مليون نوع آخر يجب اكتشافه. ولكن إذا تمت تحلية المحيط فلن نجدهم أبدا. تطورت أسماك المياه المالحة ومخلوقات المحيط الأخرى لتتمكن من شرب المياه المالحة للبقاء والتخلص من الملح الزائد. لا تقوم جميع الكائنات البحرية بهذا الأمر بنفس الطريقة، ولكن القدرة على ضخ الملح الزائد أمر بالغ الأهمية للبقاء على قيد الحياة في المحيط. تكيفت بعض الأنواع مثل السلمون لتتحمل المياه العذبة والمياه المالحة، ولكن بالنسبة للجزء الأكبر ستهلك جميع أنواع المياه المالحة، وهذا يشمل الطحالب تحت الماء، والتي صدق أو لا تصدق تمثل نصف عملية التمثيل الضوئي التي تحدث على الأرض. يلعب التمثيل الضوئي دورا حيويا في إمداد كوكبنا بالأكسجين، وبما أن الأشجار والنباتات تحول ثاني أكسيد الكربون من الغلاف الجوي إلى هواء نتنفسه، فبدون الطحالب لا نحصل على كمية أقل من الأكسجين فحسب، بل لدينا أيضا الكثير من ثاني أكسيد الكربون في غلافنا الجوي. هذا التكثيف لتأثير الاحتباس الحراري من شأنه أن يجعل بعض أجزاء العالم ساخنة بشكل لا يطاق. ستلاحظ بالتأكيد هذه الحرارة الشديدة بالقرب من خط الاستواء، نظرا لأن التيارات المحيطية لن تقوم بتدوير الماء الدافئ والهواء بالطريقة المعتادة. تساعد التيارات الحرارية على وصول الماء الدافئ من خط الاستواء إلى الشمال بعيدا، بينما تستطيع المياه الباردة القادمة من الشمال تبريد المناطق الأكثر سخونة جنوبا عند خط الاستواء. يمكن أن تحمل المياه الأكثر دفئا المزيد من الملح، لذلك تنخفض هذه المياه الأكثر كثافة بينما يتدفق الماء البارد فوقها. وفي أقصى الشمال
يصبح الماء بارداً بدرجة كافية لتتجمد وتشكل جليداً بحرياً. وبطبيعة الحال فإن هذا يجعل المياه الباردة في الشمال أكثر كثافة، مما يسمح لها بالغرق في القاع لإفساح المجال للمياه الدافئة القادمة التي تشق طريقها من الجنوب. وبدون ملح تنهار العملية برمتها، ستتجمد أطراف الأرض، بينما يشتد الطقس حول خط الاستواء لسبب واحد: ستكون الأعاصير أكثر تواترا وأكثر فتكا. لكن في هذه المرحلة سيكون طقسنا ومناخنا مختلفين تماما عما نعرفه الآن. ولكن إلى متى سنبقى على قيد الحياة لرؤية كل هذه التغييرات؟ ليس طويلا على الإطلاق، فإما أن تتجمد أو أن تسخن أو تموت في كارثة طبيعية. مع التمثيل الضوئي الأقل بشكل ملحوظ والمناخات شديدة البرودة أو شديدة الحرارة، لم يعد عالمنا يدعم الحياة النباتية المتنوعة التي يتمتع بها الآن. ستنهار السلسلة الغذائية بأكملها، وتموت معظم الأنواع بما في ذلك البشر، لأن المحاصيل التي نعتمد عليها في القوت ستختفي. لذلك إن تملح المحيطات هو أمر مهم.